دابا وصلنا لابارتي الاخرى في الشابيتر الاول اللي كيدوي على السينيماتيك دي بوين ماتيريال. دابا وصلنا لا باز دوفريني ولا لي كوردوني دوفريني اللي في نفس الوقت كيتسموا لي كوردوني كيرفيلين. امتى كنخدموا بهاد لي كوردوني كيرفيلين؟ ملي كيكون عندنا مثلا واحد لو بوين ام كتكري لينا واحد المسار، واحد تراجيكتوار اللي كيكون سوا دائري ولا منحني. هو بصفة عامة يكون منحني، يعني تقدر تدور دير لينا واحد المسار دائري، واحد لو بوين ام كدور، ولا بصفة عامة مسار دائري. مثلا هنا واحد ام في واحد الزمن تي، هنايا ام تي زائد دي تي، يعني واحد لا فارياسيون ديال الزمن. مثلا جيت هنا خديت، شوفوا معايا مثلا هاد المنحني الا جيت خديت هاد الطرف بوحدو، دونك راه بحال كيكخيل ليا واحد القوس من الدائرة. دونك بحال كيكخيل ليا واحد القوس من الدائرة. دونك مثلا هنايا واحد لو بوين نسميها انا ام، هادي ام بريم. دونك الا لاحظتوا معايا بحال كتخيلي واحد القوس من الدائره اللي الغايون ديالو هو ار، كيتسمى ار دو كوربور، كيتسمى غو ولا غايون دو كوربور على حساب لي زيكزارسيس كل واحد كيفاش كيكتبوا. وهنايا كاين واحد الزاويه صغيره نقدروا نسميوها دي تيتا. دونك قلنا بلي انه اون جينيرال ديما كنخدموا لي كوردوني كورفيلين ولا في لا باز فريني ملي كيكون عندنا واحد المسار سوا دائري ولا منحني بصفه عامه. دونك غناخذ هذه هي واحد لو بوين ام، غتكري لينا واحد تراجيكتوار، هذه هي ام زيرو، يعني من هنا بدات الانطلاقه ديالها حتى لواحد الام نسميها انا واحد ام. دونك هذا هو التراجيكتوار، هذا هو المسار ديالها تراجيكتوار، يعني هذا هو المسار اللي داز منه. دونك لا لاحظتوا معايا هنا غادي نجي لهاد البلاصه، غادي ناخذ هاد القوس هذا. دونك غنجي هنا غناخذ هذه هي واحد ام، هذه هي واحد ام بريم. دونك بحال كتشكل لينا واحد القوس من واحد الدائره. دونك هذه ام، هذه ام بريم. هذا هو الار اللي كنسميوه حنا غو، اللي هو غايون دو كوربور. هذه هي دي دو تيتا. دونك الا لاحظتوا معايا هاد لو بوين ام كتمشي في هاد المسار، دونك لا فيتاس غادي تكون المتجهه ديال السرعه غتكون مماثله لهذا. دونك غتكون طونجونسيال، هذه هي الطو. بمعنى شنو؟ بمعنى في لا فيتاس في هي المنظم ديال في فوا طو، يعني لا فيتاس ديما غادا مع طونجونسيال. هنا كنرسموا واحد لا نورمال ان كتكون غادا لداخل، يعني غادا لداخل ديال هذيك السيركل لا باز فخيني. دونك غادي نجي هذا غنكبرو مزيان باش يبان ليا الشكل مزيان. غنجي نكبرو هنا. دونك هذه هي ام، هذه هي ام بريم. دونك هذا هو الغايون دو كوربور ديالي، هو غو اللي هو الغايون. هذه هي دي دو تيتا. غنجي غناخذ هذا من ام حتى الام بريم، هو واحد القوس نسميه ام بريم، نسميه واحد دي اس. دونك قلنا بلي انه السرعه كتكون مماثله لهذا المسار. دونك ها هي الطو فيكتور طونجونت اللي كتكون مماسه، هذه هي لا نورمال، هذا هو في لا باز دوفريني. دونك دابا هذه هي المتجهه اللي كتكون مماسيه، وهذه هي المنظميه لا نورمال. دونك قلنا بلي انه هذه هي لو بوين في واحد اللحظه تي، ام في واحد اللحظه تي زائد دي تي. دونك هنا مثلا طلقناها مع الجوج قسمين غتوصل لهاد لو بوين. دونك راه تغير الموضوع ديالها وشكلت لينا هاد القوس. الوغ دابا بغينا باش نحسبوا لا فيكتور، باش نحسبوا عفوا لا فيتاس، خاصنا فيكتور دو بوزيسيون. دونك لا فيكتور دو بوزيسيون يعني التغير ديال داك الموضع، يعني من ام حتى الام بريم. دونك ام بريم هذه هي فيكتور دو بوزيسيون اللي هي ديد او ام. دونك هي ديد او ام. لا شفتوا معايا مزيان قلنا بلي انه هذا القوس ام
ام بريم غنجي نكتبها هنا ام بريم ما هو الا القوس ام بريم واحد القوس ام بريم فوا المتجه الموجهه ديال هذا الانتقال شنو هي طو فوا طو اللي هي في نفس الوقت قلت لكم بلي انه هذا القوس نسميوه دي اس اللي هي دي اس فوا طو دونك هذه هي ديد او ام. الوغ دابا قلنا بلي انه راه ديد او ام ما هي الا دي اس فوا طو. دونك دابا الا بغينا نحسبوا لا فيتاس غنجيو دابا نحسبوا لا فيتاس ديالنا. دونك في دو ام دون ار ما هي الا ديد او ام سور دي دو تي بارابور ا ار. هذا هو لا ديفينيسيون ديال الفيتاس هو ديد او ام سور دي تي بارابور ا ار اللي هي او ام شنو هي دي اس سور دي دو تي فوا طو. دونك هذيك لا فيكتور طونجونسيال دونك هذه هي لا فيتاس عفوا هنا كاينه فيكتور دونك في دو ام دون ار الوغ هي دي اس سور دي تي فوا طو. دونك دابا الا بغيت نحسب دونك هاد في دو ام دون ار ما هي باش نبسط هادشي كامل هي اس بوين حيتاش دي اس سور دي تي هي اس بوين فوا طو. دونك دابا الا بغيت الموديل ديال هاد لا فيتاس يعني المنظم ديال في دونك المنظم ديال في دو ام دون ار اشنا هو المنظم ديال في دو ام دون ار ما هو الا حيتاش المنظم ديال طو هو ار حيتاش طو ايتين فيكتور انيتير دونك ما هي الا دي اس سور دي دو تي اللي هي اس بوين اللي هي نيت المنظم ديال في. الوغ دابا هذه هي في اللي هي نيت اس بوين دونك هذا هو المنظم ديال في. دابا غنجيو نحسبوا لاكسيليراسيون دونك غنجي نحسب غاما دو ام دون ار اشنا هي ديما قلنا باغ ديفينيسيون لاكسيليراسيون هو الاشتقاق ديال السرعه دونك دي دو في دو ام دون ار سور دي دو تي بارابور ا ار الوغ اللي هي ايغال دي سور دي دو تي اشنا هي في دو ام دون ار هي هادي اللي هي الاشتقاق ديال دي اس سور دي دو تي فوا طو فوا لا طونجونت الفيكتور طونجونسيال ايغال عاوتاني هنا بحال جيش درت هنا هاد دي اس فوا طو البريم ديالها شنو هو ما هو الا دي اس هنا عفوا سيغ دي تي هي دي اس سيغ دي تي بريم فوا طو زائد دي اس سيغ دي دو تي في طو بريم دونك بحال اف رونجي يعني غنديريفي هذه هي الاولى ونخلي هذه العكس الثانيه دونك هنا غنديريفي دي اس سور دي تي يعني غتولي ديريفي كاري دونك دي او كاري سور دو اس سور دي تي او كاري فوا طو زائد دي اس سور دي دو تي في دي طو سور دي تي. دابا خاصنا نلقاو هاد لو تيرم دونك غنعاود نرسم هنايا واخا ديجا هادشي درناه في سيستيم دو كوردوني سيلندريك فوالا هذه هي لو بوين ام هنا ام بريم مثلا جيت قلت لكم بلي انه هذه هي لا طونجونت هذه هي طونجونت ديال المسار هذه هي ان هذه هي طو هادو دي فيكتور ديال لا باز فريني نجي ناخذ هذه هي واحد طيطه دونك دي دو طو سيغ دي تي غنجي غندخل طيطه دونك ما هي الا دي طو سيغ دي دو طيطه فوا دي دو طيطه سيغ دي تي. الوغ دابا هاد دي طو سيغ دي تيطا شنو هي قلت لكم ديما بلي انه لا ديريفي ديال واحد المتجهه ما هي الا المتجهه العموديه عليها في منحى الدوران دونك هاد الطيطه غادا هكا و ان نيت غادا معاه في نفس الاتجاه دونك دي دو طو سيغ دي طيطا
ما هي الا لا فيكتور ان. كون كان العكس، كون كانت ان غادا الفوق غادي ندير هنا موان. دونك صافي انا لقيت هاد لو تيرم. دونك هاد لو تيرم هذا غتولي عندي هنا دي طو سور دي دو تي. شنو هي؟ ما هي الا تيتا بوان دي دو تيتا سور دي تي اللي هي تيتا بوان فوا ان. دونك انا لقيت دي طو، غنجي نعوض دابا، غادي نجي نعوض بها هنا. دونك غاما دو ام دون ار. شنو هي غاما دو ام دون ار؟ ما هي الا دي او كاري دو اس سور دي دو تي فوا طو زائد دي اس سور دي دو تي في تيتا بوان فوا ان فيكتور نورمال. دابا غادي نجيو ايامات الباك كنا قرينا داك الافصول الزاوي، كنقولوا بلي انه هنايا واحد الاس، هذا هو واحد القوس اس، هذا واحد الغيون ار، هذه هي واحد طيطا. كنا كنقولوا باغ ديفينيسيون اس ايغالا ار فوا طيطا. دونك دي اس هنا غادي نخدم بغو حيت ديجا من الاول خدمت بغو. دونك هنا غادي نخدم بغو. دونك هنا غو يعني الغيون سميتو غو. دونك هنايا لا لاحظتوا معايا دي اس اشنا هي؟ ما هي الا غو في دي تيتا، حيتاش هاد غو هاد الغيون كونستانت يعني الديريفي ديالو راه كيساوي زيرو. الو دابا غنجي هنا باش نبسط هاد دي دو تيتا سيغ دي تي. شنا هي؟ ما هي الا تيتا بوان اللي هي في نفس الوقت دي دو تيتا سيغ دي اس فوا دي اس سيغ دي تي. عاوتاني نفس الحاجه، داكشي اللي درتو هنا درتو هنا، دخلت هنا دي اس. دونك دي دو تيتا سيغ دي اس من هنا غنجبدها. شوف غادي نجيب دي اس هنا وهذا غنجيبو هنا. دونك غيعطيني 1 سيغ غو. دونك عطاتني 1 سيغ غو، و دي اس سيغ دي تي غتبقى عندي دي اس سيغ دي تي اللي هي اس بوان. دونك غنجي نعوض بها هنا. دونك غتولي عندي التعبير، غيولي عندي التعبير ديال غاما دو ام دون ار ما هو الا دي او كاري دو اس سيغ دي دو تي فوا طو زائد هنا شوفوا معايا دي اس سيغ دي تي، وهنايا 1 سيغ دي اس سيغ دي تي. دونك زائد 1 سيغ دي اس سيغ دي دو تي في دي اس سيغ دي دو تي، يعني هنا او كاري فوا ان. هذا راه ماشي ديريفي او كاري، غير هاد دي اس سيغ دي تي او كاري. دونك غنجي نكمل هنا. قلنا بلي انه هذا هو التعبير ديال غاما. لا لاحظتوا معايا مزيان هنا دي اس سيغ دي تي. شنو هي دي اس سيغ دي تي؟ راه ما هي الا المنظم ديال في. ها هي دي اس سيغ دي تي راه هي نيت في. دونك و دي او كاري سيغ دي تي هي دي في، حيتاش قلنا بلي انه دي اس سيغ دي تي هي في، يعني الكاري ديالها هنا كاينه واحد كاري. دونك هنا كاينه كاري. الوغ دي اس او كاري سيغ دي تي او كاري ما هي الا دي دو في. دونك فينالمون غادي نلقى التعبير ديال في ديال غاما. الوغ هاد لاكسيليراسيون غيولي تكتب على هاد الشكل غاما دو ام دون ار ما هي الا قلنا هنا هي دي في سير دي تي، دي دو في سير دي دو تي فوا طو زائد هنا هادي اشنو غتعطيني؟ حيت شوفوا معايا مزيان قلنا بلي انه ديجا دي اس سيغ دي دو تي راه هي في. دونك الا رفعت هنا كاري راه ما هي الا هنا في كاري. الوغ هنا غتولي عندي هنايا في او كاري، في او كاري في هاد ان سيغ اللي هي في او كاري سيغ فوا ان. دونك هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون في لا باز دو فخيني. وغنزيد نبسط هادشي مزيان. هاد لو تيرم هذا كيتسمى لي كومبوزون ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال. هادي كنسميها غاما طونجونسيال يعني التصارع المماسي. وهاد لي كومبوزونط اللي كاينين هنا غادي نسميه غاما نورمال يعني التصارع المنظمي. دونك هذه هي غاما نورمال، بمعنى بلي انه راه هاد غاما
دو ام دون ار شنو هي؟ ما هي الا غاما طونجونسيال فوا طو زائد غاما نورمال فوا ان. دونك من هنا راه غنعرف. دونك غاما طونجونسيال الا قال لي يحسب لي غاما طونجونسيال راه ما هي الا دي دو في سيغ دي دو تي. الا قال لي يحسب لي غاما نورمال غاما ان ما هي الا في او كاري على غو اللي هو غايون دو كوربور. وكما قلت لكم في البدايه بلي انه راه هنا هاد غو انا سميتو غو. كاين في لي زيكزيرسيس بعض المرات كتلقاه سميتو غو، بعض المرات راه كتلقاه سميتو غايون دو كوربور. دونك دابا غادي نجيو نكملو سميتو ديالنا. ديجا قلنا بلي انه هنا بانت عندي طو وعندي ان. دابا دون لا باز دو فخيني، فهاد لا باز دو فخيني ديجا راه كاينه واحد المتجهه اخرى، كاينه واحد المتجهه نسميوها بي اللي هي كتساوي طو فيكتوريال ان، حيت لا باز دو فخيني ما هو الا طو ان بي. دونك هذا هو لا باز دو فخيني. دونك هذا هو لا باز دو فخيني. دونك بعض المرات كيجي كيقول لي حسب بي ما هي الا طو فيكتوريال ان. ديجا راه قلناه في البرودوي فيكتوريال. الوغ راه هاد لا باز دو فخيني راه بحال الشكل ديال باز سيلندريك باز سفيريك، يعني راه بحال. دونك بقات لينا واحد الحاجه هنا هي الغايون دو كوربور. كيقول لينا حسب ليا الغايون دو كوربور. شنو هو الغايون دو كوربور؟ دونك باش نحسبوا حنا هاد الغايون دو كوربور هنا كيقول لك غايون دو كوربور. كيفاش كنلقاو؟ ديجا قلت لكم راه كاين اللي كيسميه غو، كاين اللي كيسميه ار سي يعني غايون دو كوربور. دونك باش نحسب هاد الغايون دو كوربور ديجا لا لاحظتوا معايا هنا فاش حسبنا هنا سميتو هاد غاما نورمال ها هي ديجا كاينه هنا. هاد غاما نورمال شنو كتساوي؟ هي في كاري على غو. دونك غاما نورمال هي في او كاري على هاد غو اللي كنقلب عليه. دابا نسى عليا هاد لو تيرم نساوه نكتبوه ونساوه صافي. دونك دابا غادي نجي نقول لكم منين غنجيب هاد الغايون دو كوربور. غنجي غندير في لا فيتاس في فيكتوريال غاما. غنجي غندير لا فيتاس فيكتوريال غاما. اشنو غتعطيني؟ غتعطيني هي في معاش غادا ها هي في ما هي الا في فوا طو. دونك في طو فيكتوريال غاما. غنجي غنكتب هنا غاما ها هي ديجا كاينه هنا. دونك ما هي الا دي دو في سور دي تي فوا طو زائد في او كاري على غو فوا ان. دونك لا درت هنايا طو فيكتوريال طو زيرو، طو فيكتوريال ان شنو هي؟ طو فيكتوريال ان ما هي الا هاد الفيكتور اللي سميتها بي. دونك اش تعطيني؟ هي في مضروبه سكالير حيت هاد طو فيكتوريال طو قلت لكم زيرو، طو فيكتوريال ان هي بي، يعني غتولي عندي في فوا في اللي هي في اوس 3 على غو مضروبه في الفيكتور بي. حيت قلت لكم هنا شوفوا معايا هنا كاع نرجعوا هنا بحال الشكل ديال لي باز كيما درت في سيلندريك والسفيريك وكلشي. دونك غنجي هنا غندير طو هنايا ان هنا بي. طو فيكتوريال ان هي بي فيكتوريال طو هي ان فيكتوريال طو العكس هي موان بي. دونك غنجي نكمل هنا. دونك هنا درت بلي انه في فيكتوريال غاما ما هي الا في اوس 3 على غو فوا بي. دابا الا جيت درت المنظم ندخل هنا الموديل ديال في فيكتوريال غاما ما هو الا الموديل ديال هادشي كامل اللي هي في 3 على غو، حيت الموديل ديال بي غيعطيني
راه هادي حتى هي ايتين فيكتور انيتير، هادو دي فيكتور انيتير. حيت في البداية ديال الكور قلنا بلي انه راه الموديول ديال واحد الفيكتور انيتير، هاد فيكتور انيتير كيساوي 1. مهم ديال فيكتور انيتير كيساوي 1. الوغ دابا هنا من هنا غنجبد الغايون د كوربير. دونك غو اشنو كيساوي ليا؟ كتساوي ليا هي في اس 3 سور المنظم ديال في فيكتوريال غاما. دونك هذا هو التعبير ديال الغايون د كوربير. يعني ملي كيقول لي يحسب لي هاد الغايون د كوربير، هذه هي العلاقه ديالو اللي هي في نفس الوقت راه بعد في لي زيكزيرسيس كما قلت كيسموه ار سي، يعني غايون د كوربير. انا ديجا خدمت بغو يعني خليته بغو. دابا شحال من واحد غادي يطيح عنده في بالو غيجي يسولني يقول لي دابا انا بغيت نحسب هاد غو، ديجا هاد غاما راه فيها غو، هاد غاما راه فيها غو، حيتاش في التسارع هو راه فيه غو. يعني كيفاش غنحسب انا غاما وديجا ما عارفش غو في الاول؟ لا غنجي غنرجع للاول. ديجا انا بالعاني رسمت لكم هاد لا باز كارتيزيان باش نعطيكم بحال اكزامبل. ديجا هو في البدايه ديال ليكزيرسيس كيجي كيقول لك حسب ليا لاكسيليراسيون لا فيتاس في الكوردوني كارتيزيان. عاد من بعد غتبغي تجبد هادو. دونك هاد غاما ما غاديش تحسبها بهاد الطريقه، غتحسبها في الكوردوني كارتيزيان، من بعد غتجي تعوض بها هنا هي ولا فيتاس باش تلقى ليا هاد الغايون د كوربير. دونك هادشي اللي كاين في سميتو في لا باز فريني. وان شاء الله دابا راه سالينا شابيتر ان اللي كيدوي على السينيماتيك. دابا بقى لينا نشوفوا لي شابيتر اللي جايين ان شاء الله.